عليكم، مرحبا بكم. مزون في اللون عسلامة نون لاشانينو الساقين ان شاء الله. هاو نخدمنا لي لازان سلي كريب سالي. تبعث ديزي تولي موكل المقادير. اذا كيني الريغ اوزي داخل نتنقل ساقيني سانوغ الزيت. ادخل ما قبل اسبق قبل شي طوح البصلاقيه تقلى قبل البصل. تجعل البصل لاقيني هذه يقلب بيان، خلي البصل يتقلى بيان ولي عندكم. مثلا يسمى امي خلا البصلني راه عزد سومي زباناكي تجر بيان اي ثلاث خدمه لي زيبيسي بلاقن ساعه ذاكيني طنجو تمشطح في الفلفل كان ساعه ذاكيني سنه نتغنجاو في مشطاح الملح ساعه ذاكيني في الفلازكا اسرا سناث نتمشطح ساعه ذاكيني وصي نخدم طوماطه شاقيت بوات مثلا خواتاتي. حطيت بعد ما تقلى البصل حطيت عليه لا فيوند هاشي، حطيت عليه فلفل كحل، الملح، وحطيت عليه الطوماطيش الصبله. نخليه يتقلى تاني نولي عندكم مثلا غادي يقلى دو غالا غروه. مثلا يسمى مي تجي خدمه سومني زبانه يتبا انا رجو غادي يبس العقليس هاوليك خواتاتي. كي حطيت لا فيوند شي طيب نخليها طيب عقلها، لازم طيب بيها باش نحط عليها الطوماطيش ومعدنوس اتنجاتب باش نسرنو معدنوس ني وكالطوماطيش. اذا كتخدم يدون لاصوص بشاميل ذاكيني خدمه سنات نتغنجاوين بوزي راه غاس ثلاثه غنجاوين من الزيت تجي خدامي كفسي بيان سور اس خدمه 4 غنجاوين كاع الفرينه هاسان. خواتاتي حطيت هاد لا كاسرول حطيت فيها 2 مغارف زبده و3 مغارف زيت، حطيت عليهم 4 مغارف فرينه. نقعد نخلط فيهم ميلونجي راه كي في نرويج خاطر بغيت تدفغ ليكيد لاصوص بشاميل حبيتها تخرج ليكيد الساحه الكاس تجغل مي تبقى شطح الفرينه كاس ميلونجي راه كيدير تقيمها الخلطه بياس نقعد نخلط فيها حتى تبلا فارين هذيك تسميت ولا ما تبدا التركان داكاكيني تحسوا بها بدات طيب. السكر اللي ترايا كويفكي الصرد اللي ترايا كويفكي اللي تري سوا يخدمها داكي فوالا التسمير. خاطر صحنا شي طحو يفكي باش تكون وراره الفرينه مساليه. بعد ما خلط خواتاتي هذيك الزبده والزيت والفرينه خليهم يطيبوا غير شويه، ومن بعد سخنت ريت الحليب نحطو على لافارين باش ما تجيش هذوك لي بول داخل لافارين. ومن بعد اسنرغ داكيني الفلفله بركان اسرغ نجاو ثكاكيني الملح، من بعد نحط عليهم فلفل كحل وملح ونقعد نخلط فيهم. تاني يسمى مثل لاصوص بشاميل لينا دفغ كيدير خفيفات الا قرا دفغ الزايد. هاي لك خواتاتي كيما خرجت لاصوص بشاميل تاعي لازم تجي خفيفه ما لازمش تجي ثقيله. ولا فيونداشي تن اميت با الا قد سعر شطح كومان كومان الا قرا دفغ تسكيوان القرغاس معدن وساقيه. خواتاتي هاي لك لا فيونداشي تاعي كي طابت ما لازمش تجي ناشفه، ومن بعد ترمي عليها معدنوس وتزيدي عليها هاد الطوماطيش كايني طوماطيش طبواطه كاكي هاد سان لا مارك كاكي بري لا ماركيوني هو المهم تاكين طبواط وتخدم غير تاع قيس سي با اوبليجي. ما درتش الطوماطيش تاع الحبه درت هذا تاع البواطه طيبتها في المقله ودرتها شويه ملح شويه زيت باش تشرب هذاك الماء ونديرها فوق الاخر تاع لا فيونداشي تتجغاتو كايني واحد 15 دقيقه
تسوق ادلو غالغرون ثاني اسمها ميبا ثاني اسمها ميث با لا فيوند شيني بو لا صوص بشاميل. هاي لك خواتاتي بعد ما طبت لا صوص بشاميل وطبت لا فيوند هاشي دوك ندير معكم لي كريب سالي. سعير ذاكيني لتران ويفكي سعير الكاساكيني لتين الزيت سعير استخدم 3 ملالي نسخن ماء الملح نجيو هكاكيا نخدم السكر باسكو سي دي كريب سالي. مثل ميلونجي هكاكيا خواتاتي حطيت هنايا لتر تاع حليب كاس صغير تاع لاتاي هكا تاع الزيت حطيت عليه 3 بيضات ومغرفه صغيره تاع الملح نحط عليه هو غادير 8 زمرة غسرغ 8 غنجاوين الفرينه. القيمه الخلطه ديس حطيت عليه 8 مغارف تاع الفرينه وقاعد نخلط فيه. مثلا من فوق لي كريبنا الميلونجي ديال كلي امرست 5 مينوت 10 مينوت 10 دقائق كيني افونسير ديجا داك السبوي كي قلت تفغرات تسلق فيه انا نرجع البوط الى قربت مليح باسكو ني غاوند نخدم دي لازاني السن ثاني استعمل لي كريبني مفتي الا قربت مليح فانتد ما شاء الله. هاي لي خواتاتي الكريب طابو ما شاء الله. البلا تاعي درت فيه شويه طوماطيش هذيك اللي طيبت في الاول طوماطيش ني سبادك مزوارو نعمر لي كريب نور نستنر سفلى نحط عليهم لاصوص بشاميل نحط عليهم الفرماج غابي استرغ سفلى لاصوص بشاميل ني استرغ كي الفرماج كي يزغم حتى نجمع كي شويه نخدم كي قفت لارولي استنى في البلان هكاكي نكمل يذوان هذا خلاص لا فينداشي سمير غزد لاصوص بشاميل اسرغ سفلى الفرماج كي يا ربي. هاي لك بعد ما حطيت لا كريب حطيت عليها لا فينداشي لاصوص بشاميل حطيت عليه الفرماج غابي وتقعد ترولي فيه هكايا تقيم الصدور هكا كتصارولي هاتسن مثلا ميت فوكا رفتي داكني نخدم ميت يذوان طماطيش ني دقيق نخدم هاستا كيجيني سفلى. بعد ما كملتهم شدتو كاع المراحل معايا درت معاه درت هذوك الطماطيش اللي قعدت لي الفوق نزيد عليهم لاصوص بشاميل استنر سفلى لاصوص بشاميل هكي نحط عليهم لاصوص بشاميل تكتري فيها معليش هاك كي ديرهم لاصوص بشاميل تاعك زيدي عليهم الفرماج غابي نضربو فرماج سفلى كاكي عفوا شعل الفورينو ديجا يحمى صافي 15 مينوت استجد 20 دقيقه الصراحه 180 الصراحه ضربت 180 الفورين استجد 20 دقيقه تخلي الفول تاعك شاعل 180 درجه وتحطيه تخليهم 20 مينوت
نولي عندكم ان شاء الله. ثاني ميبون لي لازاني ان شاء الله تجرب ميركولي تسيم خرنو لك نعجب خواتاتي بعد ما طابوا لي لازان تاعي. ان شاء الله يعجبوكم تجربوهم في دياركم. نزيدي با ابوني على ماشين ارسم بليديث.